هاردوير سري. النهاردة هتكلم عن الكلاسيك انتيريور ديتيلينج، واللي اقصده بكده حاجة زي دي. ازاي اقدر اعمل ديتيلز دي في اسرع وقت وباسهل طريقة؟ في كذا طريقة موجودة ممكن اقدر اعمل بيها ديتيلز دي، منها الموديلنج، منها التكستشرنج. النهاردة انا مش هتكلم عن الموديلنج ولا هتكلم عن التكستشرنج، انا هتكلم ازاي استخدمها الحاجات دي في ان انا اخلص بيها الموديل بتاعي او اخلص بيها الديتيلز بتاعتي في اسرع وقت وباسهل طريقه. الموديلنج او التكستشرنج هتلاقي توتوريالز كتير على اليوتيوب ممكن تتفرج عليها تتكلم عن ازاي الحاجات دي بتتعمل من البدايه. منها مثلا الماكس، ممكن اعمل موديلنج بالماكس، بس طبعا هتاخد وقت كبير وما اقدرش ان انا اعملها في وقت قليل واسلمها للعميل مثلا. التكستشرنج حاجه زي كده. مثلا التكستشرنج مشكلته ان هو الكواليتي بتاعته بتبقى قليله، فما اقدرش ان انا استخدمه في حاجات عايز فيها كواليتي عالي. ده غير ان هو محتاج تحضير زي انرابيد مثلا او UVW ماب، فبرضه تاخد وقت كبير. انا النهارده هتكلم عن طرق بسيطه لو انا عندي المودلز دي اوريدي عندي موجوده، ازاي ان انا اقدر احطها على الموديل بتاعي بسهوله. انا هتكلم النهارده عن موديفايرز، مش هتكلم عن موديلنج ولا تكستشرنج. حاجه زي كده. دي الحاجات دي انا مجمعها، ممكن تلاقوها من النت. ممكن لو دورتوا على free ornament details هتلاقوا الحاجات دي موجوده على اليوتيوب على جوجل اسف، وممكن تنزلوها وتستخدموها زي ما انا هعمل النهارده. دلوقتي انا الموديفايرز اللي انا هتكلم عنها هما البند، الباس ديفورم، وهتكلم عن FFD. ازاي اقدر استخدم الثلاثه دول ان انا اعمل موديفيكيشن على المودلز دي، واقدر احطها على اي موديل عندي زي مثلا سرير، زي حيطه، زي مرايه، زي ايا كان، بحيث انها تديني التفاصيل اللي انا عايزها بكواليتي عالي في وقت قليل. احب اقول ان النهارده الكلام اللي انا هقوله يصلح للانترميديت والادفانسد. الانترميديت والادفانسد يعني حد عارف اساسيات الماكس، يقدر يتعامل مع فايلات، يقدر يتعامل مع ترانسفورميشن، يقدر يتعامل مع النافيجيشن بتاع البرنامج، وبالتالي هيقدر يفهم الحاجات اللي انا هتكلم فيها. اتمنى تستفادوا من الفيديو اللي انا هوريه لكم دلوقتي. انا دلوقتي هعمل سرير فيه التفاصيل اللي انا لسه كنت بتكلم عليها في اسرع وقت. انا هشغل الفيديو بدون ما اسرعه، انت ممكن تسرعه لو انت بتتفرج على اليوتيوب، ممكن تسرعه من البلاير بتاع اليوتيوب. اتمنى تكونوا تستفادوا. شكرا. انا هنا عامل صورة ريفرنس للموديلات اللي انا عايز احطها. هبتدي اعمل import merge، وهختار الموديل اللي انا عايزه. بعد كده هعمل له move للمكان المناسب ليه. وبعد كده هختار موديفاير اللي هو باس ترانسفورم. بعد كده هعمل موف تو باس عشان الموديل يتحرك للباس، وهعمل له روتيت عشان يلف 180 درجة، وهغير اتجاهه وهحركه بحيث ان هو يقف في المكان اللي انا عايزه يكون فيه. كده اظبط الخط نفسه اللي انا عامله بحيث ان هو يديني الشكل نفس الكيرف بتاع السرير اللي انا عامله.
هو بيحرك الموديل بنسبة قد ايه من الباص بتاعي، والستريتش بيعمل ستريتش للموديل على الباص نفسه. تويست بيلف الموديل على الباص. أنا هنا بعدل نقط الباص نفسها بحيث ان انا امشي مع كيرف السرير اللي معايا. وبعد كده هكرر نفس الخطوات اللي انا عملتها قبل كده ان انا اكمل بيها الموديلات اللي عندي.
الموديلات اللي عندي. ابتدي بعد كده افنش الموديل بتاعي. لو في اي حاجة مش مظبوطة ابتدي اراجعها، لو في حاجة معمولها هيدن ابتدي اظهرها تاني، واعمل ميرور لكل الموديلات اللي انا عملتها الناحية الشمال دي للناحية اليمين. أتمنى تكونوا استفدتوا، وشكرا للمشاهدة.